كام مرة عملت إعلان وجالك عميل مش في مجال شركتك أو طلب خدمات مش متناسبة مع حجم شركتك سواء أكبر أو أقل، والتيم عندك اعتبره unqualified lead وإنه عميل غير مناسب، وطبعا كلنا عارفين مصيرها بيبقى فين. هنا بتستحضرني روح المعلم عبد الغفور البرعي وأقول لك يا ابني اللي ملوش لازمة عندك يلزم ناس كتير. تعالى بقى وأقول لك تعمل إيه مع العميل الغير مناسب بشركتك واللي استحالة تعرف تشتغل معاه. في الأول حدد هو إيه اللي محتاجه، وقدامك وقتها حل من اتنين: إما تشوف شركة بتنفذ المهام المطلوبة وتتعرف عليهم وتهديهم العميل اللي معاك، وبكده يبقى كبرت دايرة علاقتك وتعاونت مع ناس ممكن تشتغل معاهم في المستقبل، أو تبيع لهم الليد اللي معاك. أيوه زي ما سمعت كده، بيع الليد اللي معاك. وعلى فكرة الشركة الجديدة هتكون مرحبة جدا وهتهديها كواليفايد ليد على طبق من فضة من غير ما تتعب وتعمل اعلانات وتحاول تتواصل مع العميل وتعرف وتحدد طلباته. انت اختصرت عليهم طريق طويل، وده مش ببلاش. وفي الحالة دي ممكن تاخد عمولتك في شكل من اتنين: اما مبلغ ثابت او نسبة من الديل اللي هيتنفذ. في الحالتين انت الكسبان، كبرت دايرة علاقاتك وفتحت بيزنس جديد من ليد كنت هترميه. لو حسيت انك استفدت ما توقفش الاستفادة عندك، واعمل لايك وشير وسبسكرايب علشان يوصل لكم كل جديد.